إلهي إلهي، وقد تقرحت العيون من خشيتك بكاء وانتحابا، دامعة طامعة راجية ثوابا، فلا تجعل طريقها محجوبة ضبابا، ولا تجعل بينها وبين الهدى حجابا. كحل برؤية وجهك الأجفان والأهداب، وأرها عند كل سؤال حائر جوابا، ولا تجعلها يوم الحشر عمياء، ولا تذقها يومئذ عذابا، ولا تريها الأعمال يوم البعث والقيام بقيعة سرابا. إلهي، وقد تعطر فمي بذكرك، فلتسقه من لبن متدفق بنهرك، وعسل مقطر على كؤوس خمرك. أفصح يا إلهي، وانفخ به بلاغة لشكرك. ألهمه يا إلهي أن يكون صادعا بأمرك. ألهمه يا الله قول الحق في زمن تصدر الباغي والمنافق. علمه كيف يشدو بالسلام، وكيف يكشف الحقائق، وكيف يفضح الطغاة، وينصر الجوع على المشانق. علمه يا إلهي، علمه كيف ينشد الدعاء كأنه متيم وعاشق. علمه كيف يغدو يا إلهي عشاً على مآذن الصلاة، وآنية للورد في الحدائق. ألهمه كي يكون غيمة من الأغاني في عالم تأكله الحرائق. ألهمه يا إلهي ألا يكون أخرساً مع الطغاة، وأن يكون باسم الثائرين ناطق.